اون شوز سبيسيفيك حاب تعلمها؟ اه اسكو عندك حاجه سبيسيفيك حاب تعلمها يعني في الوورد؟ قال باغ اكزومبل هذه ما تعرفش ديرها، نروح نديروها ديريكت، نروحوا ليها دروا وبيت. والله ما نكذبش، حبيت نسقسيك برك الوورد والاكسل اسكو يتمشوا في سيستم اي او اس، باسكو بدلت اه البيسي تاعي ماك. كاين، كاين في الماك، كاين في الماك او اس. كاين غراتويتمون ولا؟ نورمالمون غراتوي وي، تصيب اللي عندهم غراتوي. نورمالمون كاين هذوك اللي اون فاس لافاك يقدروا ينستاليو. داكور، داكور. لقيت في باب الزوار في لاف، ماشي في باب الزوار لافاك، في باب الزوار وين يبيعوا لي بيسي، لي بيسي وي تما لقيت. فما اكزاكتومون، انا صيب فما. باسكو كنت نطبق سوليد ووركس. اه سوليد وركس. هذا كنت نسحقو، دونك قالوا لي شويه فيه بروبليم، الاي او اس ما يقبلش لي لوجيسيال كراكي، يحب اللي مخلصين عليهم، تخلص عليهم سيتادير انا. وي وي مي هما واش يديروا؟ قال باغ اكزومبل لي واحد يشريه ومن بعد يديروا له كوبي برك ويوتيليزيوه لي زاتر، يعني ماشي لازم يكون مكراك. فهمتك. وصح، لو كان دونك نستالي الويندوز 10 في البي سي، اسكو نقدر نمشي لي لوجيسيال تاع وي وي تقدر تنستاليه نورمال. اه تسمى نولي نمشي غير بالويندوز. تمشي بالويندوز وتمشي بالماك. امم الماك شويه قلت لك فيها لي بروبليم مع لي لوجيسيال، يدوموندي ما يدومونديهمش غراتوي وي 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 راح تعيا معاهم، مي اون فوا تجيب لو لوجيسيال سي بون تتهنى منه. فهمتك. نسيو اذا ما عجبنيش نعاود نبيعهم خلاص. ما كاينش مشكل. الوغ قول لي اسكو نبداو بالوورد، نشوفوا حاجه في الوورد. خلاص دير كيما حبيت، ما كاش مشكل. بارفي. قلت لك اسكو كاين حاجه حاب تعلمها في الوورد ولا آه، آه، ولا ولا نبروبوزي انا حاجه ولا تبروبوزي انت حاجه؟ معليش، انت بروبوزي سولون فوتر اكسبيريونس، بروبوزي ونقول لك واش الشغل ابي بري هذه يعني ضعيف فيها ماشي ضعيف، نعرف لها ما نعرف لهاش هكذا. داكوغ داكوغ. الوغ نشوفوا برك هذه اللي راها معنا. اسمها دعاء. الوغ دعاء اذا كي تسمعي فيا، وي بروبوزي لنا مسيو. الوغ دعاء اذا كي تسمعي فيا، لو ميكروفون ديالك راح ندير لك اون دوموند في الزوم باش تاكتيفيه. اسك تو ان ميوت. انفل مرحبا بك. يعني دخلت معنا انفل. انفل تسمعي فيا؟ وين نسمع فيك. صافي. مرحبا بك. الوغ راح نديرو دي سيونس غراتويت على لي لوجيسيال الوورد والاكسل والباوربوينت. نورمالمون هادو هما لي لوجيسيال اللي تحتاجهم بوتيتر في لافاك. نتعلموا كيفاش نخدموا بهم ايتو. وكاين دي فورماسيون بايونت في لو ميم دومين كيف. دونك اذا راكم انتريسين نقول لكم عليهم. صح. كونسيرنون الوورد راح نبروبوزي لكم اليوم ان شاء الله نشوفوا لي فورم انسيرسيون. فورم عندك راح نشوفوا كيفاش ننسيريو لا فورم تاعنا، لو رومبليساج ديالها، لو كونتور، لي زيفي ولي زيفي اللي راح يكونوا داخل لا فورم. سيرتو باغ اكزومبل لو تكست. نعطيكم اكزومبل. نكتب لو نون تاع محمد هكذا. محمد مانيش عارف. شوفوا كيفاش نشبهوه. كيفاش نديروا له اون كولور تكون شابه. كيفاش نديروا له روتاسيون. هادو برك راني نعطيكم دي زيكزامبل. هادو كنهضر عليهم. باغ اكزومبل نديرو بروفوندور. اذا عندكم بيسي في الدار ولا تجبدوه باش نبداو نخدموا عليه دوك روماركيو حتى نقدروا نخرجوها من لا زون دو تكست تاعها.
Par exemple, نكتبوا le nom تاع الفال. الوغ عندكم بيسي تخدموا به باش نقدروا نابليكيو؟ نديروه في الازرق يعني يخرج بيان. بارفي. محمد عندك بيسي ياك تابليكي عليه؟ بور لانستو والله ما راهوش عندي هنايا في الدار، ديتو لصاحبي باش يريغليه لي، قلت لك البروبليم تاع لي لوجيسيال هذا ما كان. داكور داكور. الوغ نمشيو نكتبوا لو نون تاع دواء. دعاء زغدود.
ما كيتسمع فيا هكذا؟ إذا كتسمع فيا كتبي لي. إذا كتسمعي فقولي لي. ما أنا نكسي نكتب لك في الشات. شوفوا اسكو يقدروا يدخلوا دوكا. Salut, monsieur. سلام مرحبا بك. قدرتي تفتحيه دوكا؟ الله يسلمك. قدرت. ميرسي. معايا دعاء هكذا. بارفي. الله يسلمك. صح. دونك شوفوا لوط ما قدرش تدخل. عندك بيسي تقدري تابليكي فيه؟ عندي. بارفي. وشاعل؟ شاعل واني داخله في الوورد. شاعل. بيان. قدرتي ديري هذه لا فورم اللي درتها انايا؟ نو. هاي ليك تبي لها فوق انسيرسيون فورم. فوالا. c'est bon, monsieur. بارفي. c'est bon. الوغ نعاود نشرح لك لي زيتاب اللي درت من قبل. في لي فورم كاين اوفيس عندك اوفيس 2013 16 2007. عندي 2013. بارفي. في لوفيس 2013 تقدري تبعي معايا فيه. كي نسيريو لا فورم كاين ديفيرونس بيناتهم؟ وي كاين ديفيرونس. داكور. لي زوبسيون اللي كاينين في 2013 ما كاينينش في 2007. داكور. بيان. جاتك اون بلو لا فورم ديالك هكذا. الوغ لهنا عندنا لي زوبسيون كما كنت نهضر. لي زوبسيون تاع لا فورم elle-même et les options تاع لو تكست اللي يكون داخل لا فورم. وي. راح نشوفوا لي زوبسيون تاع لا فورم elle-même. نبداو بالرومبليساج. الوغ لو رومبليساج تقدري تشونجيه اون يوتيليزون هاد لي ستيل. هاد لي ستيل فيهم رومبليساج، فيهم لو كونتور يعني الاطار تاعهم، وفيهم ميم لومبر اذا حبينا نديرو لهم لومبر. باغ اكزومبل كي نديرو هكا خيروا هذيك الخريطه كامل يجينا ان بتي اومبر لهنا تحت هاد الليله. الوغ غادي دخلت معنا رانيا. توجور فورم. دونك باش تجيك هذيك لازم تجي فورما، تجيك لهنا فورما فورما. فوالا. من بعد تكليكي على لي ستيل هادو اللي تصيبهم لهنا، نورمالمون تصيبهم عندك. وي هام لي مخرجوني. فوالا. دونك هادو سو سون دي ستيل. دي ستيل. فوالا. هادو لي ستيل فيهم ان كونتور، فيهم ان رومبليساج، وفيهم ان افي اللي هو ليفي تاع لومبر. لومبر هي الليله اللي تسبيها لتحت. فوالا.
وعندنا دوكا لهنا رومبليساج. في الرومبليساج اذا حبينا نديروا لهم ان رومبليساج مي يكون ديفيرون. لهنا في لي رومبليساج كاين 5 تيب دو رومبليساج، سوا رومبليساج اوني عليكم، رومبليساج ديغرادي، رومبليساج افيك ايماج ولا رومبليساج افيك تكستور. راح نشوفوهم كامل. وي الوغ دقيقه نشوفوا رانيا وشنو البروبليم عندها. وي داكور. بارفي هاي دخلت معنا رانيا. رانيا تسمعي فيا؟ إذا تسمعي فيا تقدري تفتحي الميكروفون وتهضري ولا تكتبي لي في الشات كما تحبي. Oui, monsieur. بارفي صافا. Ah, parlez-vous. الحمد لله. الوغ عندك ان بيسي باش تقدري تابليكي معنا؟ إذا عندك ان بيسي تقدري تشعليه وتفتحي الوورد ديالك وابليكي معنا. سي ابليكي. D'accord. Merci. ربي يعيشك. بون انا ودعاء رانا بدينا. اون فوا يشعل البيسي ديالك قولي لي داكوغ باش نستناوك شويه. بارفي. الوغ لهنا نصيبوا ان رومبليساج ديغرادي. صفتيها لهنا عندك دعاء؟ وي الوغ في لا ديغراداسيون، هاد لا ديغراداسيون تقول هنا بليس دو ديغرادي. صيفي لهنا عندك تحت بليس دو ديغرادي. صفتيها؟ سي بون. بارفي. كي نكليكيو عليها تجينا اون فونتر ا دروات. وي هاد لا فونتر اللي جايه ا دروات سي فونتر اللي تجي لنا لو رومبليساج اون ديغراداسيون ديالنا. دونك نكليكيو لهنا على رومبليساج ديغرادي. هاي ليك لهنا لا تروازيام. وين هاي ليك لهنا رومبليساج ديغرادي فوق لا تروازيام. يقا ماشي درك وي فورما ما نعرفش نخدم به كامل الوورد. ما كاش مشكل. نتعلموا مع بعض. ميرسي. كيفاش درت برك هذيك اللي منا فورما د لا فورم؟ شوفي لهنا تكليكي على رومبليساج هذه اللي هنا الفوق. رومبليس. بعد تروحي لديغرادي. هاي ليك. دقيقة ماشي عليكم السلام ورحمة الله. مرحبا بكم. سيرين مرحبا بك. الله يسلمك. قلتي لي سيرين ما كنتش نسمع فيك، كان عندك بروبليم في الصوت. هكذاك تسمع؟ وي بارفي مليح. السلام عليكم. مرحبا بك. السلام. الله يسلمك. هذا الوورد. وي قلت لهم بروبوزي وهما ما بروبوزاوش. انا بروبوزيت عليهم بدينا نخدموا. بروبوزيت عليهم الحاجه لا بلوز امبورطون تكمل في الوورد وهي لي فارم. فوالا. اسكو عندك بيسي تقدري تخدمي به تابليكي معنا؟ فوالا. اذا عندك بيسي شعليه وافتحي الوورد نابليكيو مع بعض. اوكي داكور. الو رانيا شعل في البيسي ديالك؟ وي مسيو. بارفي. الوغ لهنا علاش خيرت الوورد لي فورم اكزاكتومون باش تعرفوا؟ دوكا راه معنا 4. الوغ لي فورم يخلونا نديرو دي شوز اللي ما نقدروش نديروهم افيك لو تكست اوردينير. نعطيكم اكزومبل. حيب نكتب اغريي بار ليطا. هاي ليكم. نحب نكتبها اون روج. كبروها شويه. نقدر نديرها بلا فورم اون يوتيليزون لا فورم
نقدر نكبرها، نقدر نصغرها، نقدر نحي لها الغومبليساج تبان معلقه في السماء. هكذا تبقى معايا باش تفهموا علاش نيوتيليزي، علاش بديت لكم بلي فورم. روماركيو كتيبه نورمال ما نقدروش نعوجوها كيما هكذا. روماركيو معايا ما نقدروش نديبلاسيوها كيما نحبوا. كتيبه نورمال كيف ما نقدروش نوريكم دوك واحد الحاجه، ما نقدروش نعوجوها كيما راني حنعوجها انا دوكا، نديروا لها ترانسفورمي. روماركيو معايا ايا مرحبا بك. ايا تسمعي فيا؟ راني نسمع. مرحبا بك معنا. ميرسي. الوغ باش تكوني او كورون ايا، دونك قلت لهم راح نبداو اليوم ان شاء الله بالورد، ونبداو الحاجه الاولى باللي فارم، بيسك لي فارم نقدروا نديروا بهم دي شوز اللي ما نقدروش نديروهم اون يوتيليزون لو تكست اوردينير. باغ اكزومبل نديبلاسيو ليكريتور تاعنا وين نحبوا، نقدروا نديروا لها كوبي كولي فاسيلمون. هاي ليكم نقدروا نقلبوها، نعوجوها، ندوروها، نقدروا نصغروها، نقدروا نقلبوها. دونك راح تنسيبوا رواحكم تقدروا تلعبوا بها كما تحبوا. نقدروا ما نحطوها في لو كوان. الكتيبه اوردينير تاعنا ما تقدرش ديبلاصا اور مارش. هذه الفوق بلاصه الفوقانيه اسمها لا مارش. كتيبه نورمال ما تقدرش تكون في لا مارش، مي لا فورم نقدروا نديروها في لا مارش. نقدروا نكتبوا بها شنو حابين، نقدروا نديروها اون 3 دي. هاي كانت معنا من قبل دعاء وشفنا كتبنا ليكريتور اون 3 دي. روماركيو نوريكم كي نديروها اون 3 دي شحال ندي شبه. روماركيو هكذا اكزاجيريت شويه فيها، مي برك باش تشوفوا. par exemple la couleur de profondeur نديروها بالجون. روماركيو كيفاش تولي. يعني لي فورم نقدروا نديروا بهم certaines choses اللي سو سون امبوسيبل نقدروا نديروهم باللي تكست. على ديك راح نبداو باللي فورم، وراح نشوفوا على la fin de la séance نديروا دي choses اللي تقولوا امبوسيبل نقدروا نديروهم باللي فورم. راح نوريكم في لا فان كيفاش نديروا. الوغ نبداو بلا فورم. راح نوريكم l'insertion d'une forme. alors كامل عندكم لي فورم ديالكم؟ كامل قدرتوا تفتحوا الوورد؟ كامل عندكم دي بي سي باش نقدر نسويفي لافونسمون ديالكم؟ Pour moi, oui. Oui. Oui, monsieur. parfait. آية عندك ان بي سي؟ Oui. parfait. آية اذا كانت ما تساعدكش على 5 نقدروا نديكاليوها تولي على 6. روماركي توقيتي لي كتبتي لي ما تقدر تساعدنيش على 5. لا ماشي أنا. داكور بارفي. دونك راح نشوفوا كيفاش نديروا اون فورم. كومون انسيري اون فورم نعاودوها. alors l'insertion d'une forme راح نروحوا insertion forme. ولي فورم اللي نقدروا ننسيريهم سون plusieurs. par exemple قال لهنا ننسيري un nuage. هايديكم un nuage. نقدر ننسيري un smile.
نعطيكم لو سمايل ديالي. علاش لي فورم كيف ملاح؟ كاين بليزيور فورم نقدروا نديروها. نعطيكم لو سمايل. لو سمايل كيف هادو لي فورم فيهم دي بوين جون نقدروا نديروه زعفان نقدروا نديروه يضحك عليك. Alors, الحاجه لا بلوس امبورطونت في لي فورم هو لو رومبليساج ديالها. لي فورم عندهم ان اونغلي سبيسيال اللي كي نكونوا في لو تكست نورمال روماركي هنايا راح نكتب في لو تكست نورمال ديالي كي نكونوا نديروا في لو تكست نورمال ما تجينيش اونغلي فورما. لونغلي تاع لي فورم اسمه فورما. باش يجيني لونغلي فورما لازم كليكي على لا فورم ديالي باش يجي. وي alors كي نكليكي على لا فورم ديالي راح نروح الفورما ومن بعد قال باغ اكزومبل نبدل له رومبليساج. يعني كنت نشوف فيهم قبيل مع دعاء قبل ما تدخلوا رومبليساج et puis on va choisir la bonne couleur اللي تعجبنا باش نديروها. روماركي قال هذه باغ اكزومبل بدلها له رومبليساج ديالي. علاش نبداو بالرومبليساج؟ بويسك لو رومبليساج هو اللي يمثل البورسونتاج الكبير في لابارت. عندنا اوكا رومبليساج كيما هذيك اغريي بار ليطا اللي راها ادغوات هذه فيها اوكان رومبليساج. عليكم عندها اوكان رومبليساج. دونك هذه راه فيها بليزيور افي بليزيور اوبسيون راح نتعلمهم وحده بوحده باش نقدروا نديروا وحده كيما هذه. عليكم لو رومبليساج نديروا باغ اكزومبل بالماء. الوغ شاك ايطاب راني نديرها نسقسيكم اسكو مشات لكم ولا لا. الوغ سيرين اسكو قدرتي مشات لك هذه؟ بارفي. ايا سي بون. وي ماما انا مشات لي. بارفي. رانيا Oui. بارفي. دونك هذه سي اون شوز دو باز اللي سهله نعرفوها كان صح. نشوفوا حاجه افونسي عليها اللي هو لو رومبليساج. باغ اكزومبل حبيت لنا لو رومبليساج نديرو اون ديغرادي. الوغ لو رومبليساج ديغرادي صايبوه لهنا تحت. لو رومبليساج ديغرادي باش نديروه راح نسقسيكم على لا فيرسيون تاع لوفيس ديالكم. كيما لوفيس ديالي انايا ودعاء 2013. سيرين لا فيرسيون تاع لوفيس ديالك اذا تعرفيها. 2010. 2010 وي بارفي. رانيا 2010. بيان. ايا 2007 بيان. دونك 2007 كاين سيغتان اوبسيون ما تصيبيهمش عندك. ها بوتيتر هذه ديغرادي تصيبيها مي دوكا حنا رايحين ندخلوا لي زوبسيون افونسي دو ديغرادي. علاش؟ بيسك لي زوبسيون افونسي دو ديغرادي راح نقدروا نديروا اون ديغراداسيون دي كولور اللي راح تكون فيها ميلونج دو كولور. كي تكليكيو على رومبليساج ديغرادي راح كليكيو على بليس دو ديغرادي. في بليس دو ديغرادي راح ندخلوا رومبليساج ديغرادي بعدا ندير لي كولور. هادو نسموهم لي بوين دو ديغراداسيون. رومبليساج ديغرادي تكليكيو على هذه بعدا نديروا لي بوين دو ديغراداسيون. باغ اكزومبل البوين الاولى نديروها بلو موف نديروا باغ اكزومبل فير. هادو لي بوين دو ديغراداسيون. pour ajouter un point de dégradation cliquez على plus هذه. pour supprimer cliquez على هذه. قولوا لي اسكو في 2010 صبتوها ولا مازال ما صبتوهاش؟ وي سمعها. لي بارفي كولور سيرين. هذاك السهم ما يتبدلوليش لي كولور. جو لا شوفي. بوزيسيون تبدل. تكليكي على هاد لا بوين دو ديغراداسيون انجي كليك ومن بعد تروحي لهنا لا كولور وتشونجي لا كولور. لازم تكليكي على البوين دو ديغراداسيون. ولي كولور اللي تيوتيليزيهم لازم يكونوا هوموجين. نعطيكم اكزومبل. قال باغ اكزومبل نيتيليزي لورانج والجون و باغ اكزومبل روج. يعني لي كولور يكونوا قراب شويه من بعضهم بعض.
شوفوا كيفاش ولات لا فورم ديالي. الوغ ايه مشات لك؟ ايه مشات لي. بارفي. دعاء سي بون؟ Oui, c'est bon. Bien, parfait. Donc, la dégradation du couleur, elle a une dégradation linéaire, le type تاعها, radiale, rectangulaire et tracée. Radiale, qu'on se forme des ondes, remarquez. Et rectangulaire, remarquez qu'on se forme d'un rectangle. Et tracée, تكون بهذه la forme, تكون tracée vers le centre. هادو هما لي تيب دو ديغراداسيون. ولا ديغراداسيون اون فوا نشونجيو وحده من لي كولور برك راح تشونجيها كومبليتمون. روماركيو باغ اكزومبل سونتر ندير البلو. جينيرالمون لا ديغراداسيون اللي نوتيليزيوها لا ميور سي لينيير. ومام لينيير كي نوتيليزيوها عندنا لونغل دو لينيير. باغ اكزومبل حبيتها تكون لينيير 45 دوغري نقدروا نديروها 90 دوغري. حبيت نقلبها باغ اكزومبل لو جون يجيني تحت ولو روج يجيني الفوق نروح نديرها 180 دوغري ولا 270 دوغري. شوفوا كيفاش يتقلبوا. دونك لهنا نتوما واش تحبوا البنات كيفاش ديروه. عندنا باغ اكزومبل لا ترونسبارونس. قال باغ اكزومبل لو روج يديروا ماركيتو فونسي بزاف نكليكي على لو نقول له لا ترونسبارونس تاع لو روج نديروها باغ اكزومبل 40% ولا 30%. شوفوا كيفاش راح يولي كلار شويه. فوالا روماركي ولا كلار هكذا ندير له 50% 82. هذه نسموها لا كولور اون ديغراداسيون. عندنا لو رومبليساج افيك ايماج. لو رومبليساج افيك ايماج نديروه منا ادروات ولا نديروه لهنا الفوق. رومبليساج افيك ايماج. لو رومبليساج افيك ايماج نجو لهنا الايماج هذيك كليك على ايماج. نقدروا نديروا لهنا ترافاي اوف كونيكسيون اذا حبينا ما نيتيليزيوش الكونيكسيون ou bien à partir d'un fichier. ou le remplissage ديالي نديرو avec une image اللي تاعنا. par exemple نديرو وحده تاع بيزاج ولا هذه par exemple رماركيو هذه تاع جيجل تيجيو هاد ليماج تولي لا فورم sous forme d'une image ou bien le remplissage تاع la forme يكون sous forme d'une image. par exemple هاد النياج ندير لها remplissage avec image وناخذ ندير لها remplissage image خير واحده من ليزيماج ديالي رماركيو. راني روماركيت باللي راحت الكونيكسيون عاودت ولات ياك خرجتي عاودتي دخلتي. وي شوفي واش رانا شفنا رومبليساج ديغرادي. لو رومبليساج ديغرادي راني واش فيه لي بوين دو ديغراداسيون. هما لي بوين دو ديغراداسيون اللي لازم تعرفيهم. شاك بوين دو ديغراداسيون عندها لا كولور ديالها. كيفاش تبدلي لي كولور دو بوين دو ديغراداسيون تكليكي على البوين دو ديغراداسيون ومن بعد تشونجي لها لا كولور هايليك. يعني لازم تكليكي عليها قبل ومن بعد تشونجي لها لا كولور. جربيها عندك واذا ما مشاتلكش قولي لي. داكور ميرسي. بارفي. ومن بعد جربنا لو رومبليساج افيك ايماج. هاوليك لو رومبليساج افيك ايماج يعني لا فورم ديالنا نديروها سو فورم دون ايماج. كيفاش درناها رومبليساج ايماج travailler of connexion. Voilà, avec smile ou là sous forme d'une image ou bien le remplissage dialogue sous forme d'une image.
الوغ البنات اذا ما مشات لكم شي حاجه قولوا لي ولا شفتوني نمشي غابيد ولا على بالي شغل لازم تشوفوا في التليفون ومن بعد تابليكيو في البيسي دونك سا برون دو طون توجور نعطيكم 30 سكوند ولا 1 مينوت باش تابليكيو انا سيغتانمون يعجبني لو رومبليساج افيك ديغرادي يعطينا ان ميلونج دو كولور اللي راح تجي كتيبه فيه شابه. نعطيكم اكزومبل نكتب فيه لهنا ثانيه شوفوا كيفاش تجي كتيبه فيه شابه سيرتو اذا بدلنا لا كولور ديكريتور رماركي. بارفي نو يعطيك صح. الوغ اونكور دو بروبليم قولوا لي نطولوها باش تفيد كامل لي نون ديالكم. الوغ هيا اي فوالا نجيو كامل لي نون ديالكم. Le prochain type de remplissage le remplissage avec texture. Le remplissage avec texture les textures les textures شابين كاين اللي ماشي شابين. نعملكم les textures. Par exemple parmi les textures اللي يعجبوني هذا remarquez. Bon peut-être الكتيبه ما تبانش فيه نديروها في هذا خير. هادو ce sont des textures. كما هذا c'est une texture foncée. نقدروا نديروا une texture claire. عليكم texture خيرو texture تكون claire. عليه يعني لا كولور تاع البوا هذه. هذا سموه remplissage avec texture. مسيو الاسماوات كتبتهم بالكلافي تاع البيسي. Oui, bien sûr. داكور. يا كي يمشي الكلافي تاع البيسي تاعك ما كاش مشكل. Alors l'écriture مازال باش نلحقوا ليها. l'écriture حتى نكملوا لا les options تاع la forme باش نلحقوا l'écriture. وعندنا le remplissage avec شفنا texture نقدروا نخيروا n'importe quelle texture نصيبوا le remplissage avec motif. شكون اللي قالت لي عندي 2007 راني قلت هي اللي قلت لي عندي 2007 نو شكون اللي قالت لي عندي 2007 وقي سيرين سيرين هي قلت لي عندي 2007 لا آية آية alors كاين certains options اللي ما تصيبيهمش آية عندك par exemple le remplissage avec motif normalement ما كاينش في 2007 الا ما نجربها. le remplissage avec motif نخيروا الموتيف تاعنا نخيروا la couleur de premier plan et la couleur d'arrière plan. كاين bien إذا صبتيه مليح.
Alors, هادو les motifs يدوخوا شوية. هذا concernant le remplissage. Donc, comme شفتوا les 5 types de remplissage. راح نجوزوا دوكا les formes. Les formes هادو اللي راهم عندنا نقدروا نزيدوا لهم في l'épaisseur، نقدروا نزيدوا لهم في لي تيغي، نقدروا نشونجيو لا كولور تاع لو كونتور. رماركيو باغ اكزومبل حبيت الكونتور ديالي كوم بالغوج، رماركيو كيفاش كوم بالغوج. حبيت نزيدو في ليبيسور ديالو، اوريكم كيفاش نزيدو في ليبيسور ديالو. هذا لو كونتور. إذا حبينا نديرو ان كونتور épaisse. Voilà. وعندنا les effets. Le contour فيه des options، فيه la couleur ديالو، فيه l'épaisseur، فيه ديتيغي. إذا حبينا نديرهم ديتيغي رماركيو par exemple une ligne discontinue. وفيه ثاني دي فلاش إذا حبينا نديروه دي فلاش. بون هادو لي فلاش ما يساعدونا. شوف يقول لي خلاص بفليشه، شغل ما جاياش، خلاص بفليشه وراح بفليشه. توجور حاجه كي نوريها لكم ابليكيوها عندكم، نعطيكم الوقت باش تابليكيوها عندكم. دوكا راح نشوفوا لي زيفي. الوغ لي زيفي اذا حبينا نديرو دي زيفي، لي زيفي واش كاين فيهم؟ كاين اومبر، ريفليكسيون، لوميير، بوردور ادوسي، بيسو اي روتاسيون 3 دي. نبداو بالبري ديفيني. بري ديفيني يعطينا دي زيفي نقدروا نديروهم على لا فورم ديالي. ونقص شويه في الزوم بويس كان يزيد بزاف. نجي لهنا نخير ايفي ديالي. عليكم ايفي، شوفوا كيفاش تولي. فوالا هذا ايفي 3 دي. شوفوا هذا نوريكم واحد لا فورم يخرج عليها ليفي يهبل. عليكم راهي لا فورم هذه نديسينيوها، نديروا لها هاد ليفي تبدل كاريمون. رماركي كيفاش تبدا تولي هذا توليو تلعبوا بهم لي فورم. هادو نسموهم لي زيفي بري ديفيني. لي زيفي بري ديفيني هما اللي اكزيستيو في الوورد. كاين دي زيفي اللي نحبوا حنا نديروهم. باغ اكزومبل راني حاب اومبر اكستير، لا كولور تاع لومبر تكون بالغوج ولا بالفير. هاي ليكم اومبر اكستير، وهاد لا كولور نشونجيوها في اوبسيون دومبر. ما على باليش ايه اسكو هادو تصيبهم عندك ولا لا. اذا صبتيهم عندك قولي لي. لا ما صبتهمش. Oui. Alors, si vous êtes intéressé,
نعطيك لو ليان تاع مايكروسوفت اوفيس وورد ولا كامل لو باك اوفيس 2013 تيليشارجيه وانستاليه عندك. داكور ماذا بيا. داكور دونك نحوس عليه دوكا ونبعثه لك. نورمالمون راه عندي. فوالا نسبتو. شوفي اسكو لحقك في الجروب ولا لا. راني بعثو دوكا. أو الحقني. بارفي. ميم لي زوطخ راني ياسيرين دو بريفيرونس يكون عندكم 2013 خير من 2010. كاين سيغتان اوبسيون نلحقوا ليهم ان شاء الله بلي طاغ في الاكسل ولا في الباوربوينت ما تصيبوهمش في 2010. يا لومبر. الوغ لومبر لهنا نروحوا ندخلوا اوبسيون دون عليكم وبعدين نصيبوا لي زوبسيون دون. لي زوبسيون اللي نحبوا نديروهم لهنا نديرو باغ اكزومبل اون روج. لومبر تاعنا اون روج. نقدروا نزيدوا له في لا طاي ديالو باش يبان لكم. روماركي نبعدوا له شويه في لا ديستانس. شوفوا لومبر ديالي كيفاش يولي. مي لومبر توجور يكون بالفيغ بالغري. هو اللي يكون مليح هكذا شباب. هكذا اومبر شباب. روماركي هذا اومبر تاع لا فورم وماذا نحقوا الاومبر تاع الكتيبه بويسك الاومبر تاع الكتيبه يخرج شباب على تاع لا فورم. Alors, Dora pour l'ombre, c'est bon? C'est réglé? Oui, c'est bon. C'est Oui. tout. Bien. Rania, Cyril, جربتوا؟ Oui, c'est bon. Bien. Cyril, جربتي؟ Alors, Cyril, إذا كي تسمعي فيا قولي لي. هاي لا فوا ديالك بعيدة. Peut-être problème في les écouteurs ولا في الميكروفون. بالك هكذاك تسمع. Oui, parfait. مليح. حبيت برك ما شفتش لا ديفيرونس بين تاع لونجل. L'ombre. هذا ما كان L'ombre. اونجل. Ongle. هذه ongle. لا هذا هو. اونجل فوالا. هذه هذه لونجل إذا حبينا نطلعوها لفوق ونهبطوها لتحت. روماركيو كي نبدلوا لونغ يتبدل لو بلاسمون ديالو. هكذا يكون فوق. هكذا نقولوا اروح لاغوش ومن بعد نزيد ندنيه نقول له احبط لتحت. بعد هكذا يجي لا دوات. مي باش تشوفي ليفيكاسيتي سيرين تاع لونغ لازم لا ديستونس ديالك تكون كبيره شويه او موان تكون 15 ولا 20. لازم لا ديستونس يبعد على لا فورم اوريجينال ديالو. فوالا. خلاص. Parfait. Bien. Alors, هذا pour l'ombre. L'ombre باش نحيوه باش ما يقعد لناش l'ombre اللي هنا يكزيستي واش راح نديرو؟ effet ombre aucune ombre. علاش نتعلموا كيفاش نحيوه l'ombre؟ puisque l'ombre اذا خليناه بلي طار راح يدير لنا بروبليم. والحاجه اللي نتعلموا كيفاش نديروها نتعلموا كيفاش نحيوها. ماشي نعرفوا كيفاش نديروها بعد كي نجيو نحيوها نحصلوا فيها. دونك اون فوا نديروا حاجه نتعلموا كيفاش نحيوها. نعطيكم اكزومبل. باغ اكزومبل لو رومبليساج هذا ديالي حبيت نحيه نجي رومبليساج اوكان رومبليساج وهذه اللي راني دايرها الاغريي باغ ليطا هذه اللي راها لهنا.
راني داير لها اوكان رومبليساج على ديك تروماركيوها باللي راهي معلقه عليكم. دونك اوكان رومبليساج سي تري امبورطون تميتريزيوها. دي فوا يميتريزيو كامل الوورد كيكون نديرهم في لي فورماسيون نيفو 1 نيفو 2 يلحقوا حتى نيفو 2 ومن بعد يقول للشيخ كيفاش نحيو الرومبليساج. دونك هذه سي تري امبورطون تميتريزيوها اوكان رومبليساج. اوكان رومبليساج اي اوكان كونتور سون كونتور يعني سون كونتور يروح روماركي لا فورم ديالي تتخبى كاريمون كيما هذه راه ما فيهاش لو كونتور. بون حنايا نرجعوه باش نبقاو نشوفوا في لا فورم ديالنا. نشوفوا دوكا لو دوزيام ايفي اللي هو ريفليكسيون. يعني كوم ريفليكسيون شوفوا لا ريفليكسيون. لا ريفليكسيون هو الانعكاس تاع لا فورم تاعنا على الزجاج ولا مرايه ولا الماء ولا نابورت كال حاجه ديرنا لا ريفليكسيون. اي حاجه ديرنا انعكاس نقدروا نديروا لا ريفليكسيون ديالها. باغ اكزومبل شوفوا هذه لا ريفليكسيون. لا ريفليكسيون كيف فيها دي زوبسيون افونسي مي ما نحتاجوهمش بزاف. تاع لومبر نحتاجوهم مي لا ريفليكسيون اللي يكون هنا على الوات ما نحتاجوهمش. جو بونس في 2010 كيما راه عند سيرين ورانيا هذه لا فونيتر ما تجيكمش ادوات تجيكم اون فونيتر هكذا او ميليو وانتم تجلسيوها لا دوات ولا لا غوش ولا وين تحبوا. لا ريفليكسيون هذه نقدروا نحيوها ونيتيليزون اوكين ريفليكسيون. اي انت عندك لومبرا تقدري ديريه ميم لا ريفليكسيون نورمالمون عندك حوسي ليها وقولي لي اسكو شفتيها ولا لا. لومبغ لقيته. وي لومبر على بالي بلي عندك. لا ريفليكسيون على باليش الا كاين ولا ما كاينش. Alors نحيوها لا ريفليكسيون. Alors Doua, c'est bon pour la réflexion? Oui, Non, monsieur. mais C'est bon. On a خلاص. Parfait. Parfait. يعطيك الصحة آية. Oui, peut-être 2007 ما كاش. رانيا صبتي la réflexion جربتيها؟ Oui, c'est fait. C'est bon. Cyrine, c'est bon? سي بون. Bien. راح نشوفوا دوكا لا لوميير. دونك راح دوكا نزيد ناكسيليري شويه بيسك هادو اللي بقاو ساهلين. لا لوميير غادي لكم هنايا نخيروا ليفي تاع لا لوميير. لا لوميير وشنو هي؟ شغل الضوء يجي داير بلا فورم ديالنا كوم اون لومب من كاع لي كوتي. من كاع لي كوتي. يعطيك الصحه. كوم اون لومب تخرج منها لا لوميير ديالك. ميم تقدروا لا كولور تاع لا لوميير تبدلوها. باغ اكزومبل لا كولور دو لا لوميير ديالي حبيتها تكون بالموف نجيو لهنا ادروات لوميير نديرها بالموف حتى هما ما تيزيستيش باش ما عنديش عايله. نقدر نكبر في لاطاي تاع لا لوميير ديالي تولي كبيره اكثر. لا لوميير ما نيتيليزيوهاش بزاف. بوتيتر في ليكريتور نيتيليزيوها بور اتيري لانتونسيون دي جون مي في لا فورم ما نيتيليزيوهاش بزاف باش نحيوها اوكين لوميير. الوغ البنات جربوها عندكم اذا ما مشاتلكمش قولوا لي. هايلكم باش نحيوها اوكين لوميير. الوغ كاينه حاجه بزاف شابه نوريها لكم الا وهي بلي بيسو. لي بيسو انا نحب نيتيليزيهم في لي فام. وشنو هما لي بيسو؟ لي بيسو هو يخلي لي لا فورم ديالي عندها لا فان تاعها سبيسيال. روماركي شوفوا لا فان كيفاش كانت وكيفاش ولات توتالمون ديفيرون. روماركي ميم كي نديرو فيها لي تيتر تجي شابه. هاي شوفوا فوالا. يعني لو بيسو يخرج بزاف شباب على لا فام. نورمالمون في 2010 تصيبوه البيسو.
مسيو ما داتنيش هدية تاع بيسو. كليكي على لا فورم ديالك ايفي بيسو طبيعي. اذا ما صبتيهاش دونك ما عندكش لا فيرسيون 2013، ما عندكش لا فيرسيون كيما ديالي. الوغ اون كاو بلو طار البنات يكون عندكم بروبليم، قال باغ اكزومبل حاجه ما صبتوهاش ولا صرنا بروبليم، دونك شنو راح ديروا؟ راح نصوروا ليكرون ديالكم، راح نصور ليكرون ديالي ونبعث لكم الجروب. نو مسيو كاينه مي كي راني نكليك عليها ماش تخرج لي ماش. دوكا نقول لك فاش تجيك، انا نبعث لكم ليماج نورمالمون تكون لحقت لكم. دوكا نقول لك فاش تجيك، خيري وحده من هادو اللي يكونوا في الاخر. ابري ما تخيري وحده من هادو تروحي تخيري لها لو بيسو تاعها. سي بون دعاء صبتيها؟ مسيو راني بعت لك فوتو في واتساب. وي دقيقه نشوفها. بارفي. عندك 2013 وي تمشي لك نورمالمون، تمشي لك. وشنو برك دعاء قبل ما ديري لي بيسو هذوك اللي كيبعثيهم لي خيري واحده من هادو. بون راح يروح لك الغومبليساج مي معليش تقدري ديريه بلو طار. خيري واحده من هادو باش يجيك لو بيسو، بيسك علاش اذا ما جاكش البيسو دونك بروبليم دو ستيل اللي راكي تيتيليزيه. دونك خيري واحده من هادو راح تجيك ان شاء الله. سي بون مسيو راهي جاتني. بارفي ميرسي. الله يسلمك. دونك هذا هو لو بيسو. عندنا لو بيسو باش نحيوه كيف اوكان بيسو، انا جو بريفير نخليه. وعندنا ثاني لا روتاسيون. لا روتاسيون اذا حبيتوا دوروا لا فورم ديالكم رماركيو. هاي مدور شويه، هذه كيف ما نحتاجوهاش بزاف. دونك هكذا نكونوا كملنا لي زوبسيون تاع لا فورم المام، نكونوا شفنا كامل لي زوبسيون ديالها. لي زوبسيون تاع لا فورم رومبليساج كونتور اي افي. دوكا راح نديرو سيغتان اكزومبل. صح ليكزومبل اللي راح نديرو نسيو نديرو وحده شابه كيما هكا. كل وحده فيكم تكتب لو نون اي برينون ديالها. وديروهم فرونسي ولا عرب عليكم. نديرو هذا لو نون ديالي. دونك متشرفين، اسمي عرباوي ايمن عليكم. لو نون اي برينون ديالي. انسيريو ان فورم وكتبوا فيها اسمكم. Alors, comment écrire Aya في 2013 في 2007 pardon. كليك droite, ajouter du texte.
هكذا باش تقدري تكتبي فيها ايه. وسي لا بروشين فوا يكون عندك لو 2013 يكون مانستالي هكذا باش ما يكونش عندك بروبليم. هاي مشاتني ميرسي. بيان بيسك علاش ليكريتور في 2013 ولا 2007 ماشي كيف صح. بعد ما تكتبوا البنات لو نون تاعكم راح نابليكي واش درنا بركا. لو رومبليساج باغ اكزومبل نديروه اوكان ولو كونتور نديروه اوكان. نسيو نكبروه شويه ونقدروا ما نعوجوه. مسيو كيفاش نكبر الاسم؟ صح. كيفاش نكبروا الاسم؟ كيسيون مليحه. سيليكسيوني على الاسم ديالك وتروحي الاكاي ولهنا تخيري الحجم اللي يعجبك. وي سي بون. بيان راح نوريكم دوكا كيفاش نعوجوه شويه كما كانت هذيك اغريي باراليطا معوجه. بون اذا كملتوا الاسم ديالكم بيان سور راهين نديرو effet du texte rotation transformer باردون. نورمالمون هذه ثاني تصيبوها في 2010 ندير لها باغ اكزومبل هكذا. مي يجي معوج غير شويه لازم نكبروا لا فورم هكذا باش يتعوج بزاف. فوالا هكذا. Alors Rania, c'est bon? Est-ce qu'il y a des difficultés pour le moment? Non, ça va, ça marche. Parfait. Bon, البنات c'est une séance pratique, pratiquيو. أنني نعطيكم لو طون باش تبراتيكيو. سيرين؟ مسيو معليش تعاود لي ليطاب الاخرى ما تبعتهاش عايد في طبلة. سيل فو بلي. Oui, bien sûr. Effet du texte transformé. هذا خير اللي تعجبك. أنا pour le moment خيرت هذه. مي نقدروا باغ اكزومبل نخيروا واحدة شابة ثاني. عليكم لهنا دوبل فاغ. بون دوبل فاغ نسيو نديروها في سطر واحد باش تجي شابة. عليكم. هذه ترانسفورمي بلي راح تروماركيو باللي نحتاجوها بزاف. كيما نقدر ندير كتيبه معوجه هكذا. ماشي ما لقيتش انا هذه لي في دو تكست. شوفي تروحي فورما هادو لي زوبسيون تاع لا فورم اللي كنا نشوفو فيهم لي زوبسيون تاع ستيل وورد ارت تصيبي اي في دو تكست. لا ديرنيير هي اللي رانا نخدمو فيها. تصيبيها عندك. اذا ما صبتيهاش صوريني ونوريلك. هذه
قولي لي إذا صبتيها. صدتها بصح اسم هذا المعوج اللي ما كانش، اسم هذا المعوج ما كانش. وسي تصيبيه لهنا هاوليك ولا باغ اكزومبل هكذا ولا لهنا ولا هذه خيري وحده من هادو اكونديسيون لا فورم ديالك تكبريها شويه. شوفي انا لا فورم ديالي كيفاش راني كبرتها. قولي درتها بريسك كاري. هاي ديك لا فورم ديالي كيفاش ولات. أنا صورت لك ماشي وي أنا صورت لك. اسمع شنو هذيك صح لحقتني سيرينا. وي مليحه وشنو بوتيتر يوتيليزيتي هي هذه على ديك جاتك الكوتي. واش ديري عاودي ديري utiliser هذه orientation de texte تسمى كي نكليكي نو. فيها نلقى horizontal و شوفي خليها اوريزونتال. هذه مازال ما حقناهاش. سيرين خليها اوريزونتال. خليها اوريزونتال ما توشيش فيها. روحي ليفي دو تكست ترانسفورمي. هذه effet de texte ما كانش على باليش في نلقاها. داكوغ ماشي ايفي دو تكست. شوفي هي راهي ما فيش عندك لو نون تاع ايفي دو تكست. هاي ليك عندك ما باليش اذا يبان لك ليكرون تاعك ولا لا. يبان لك جايه بالازرق هي لي في دو تكست. اوكي فوالا منين داك لافيشاج ما يكونش كيف كليكي عليها تصيبي ترانسفورمي. خلاص c'est bon. Voilà. Merci. Alors, en utilisant transformer, شوفوا واش راح نديروا. دوكا نقول لكم واش راح نديروا. راح نديروا هذه. تجيكم بيزار كيفاش اون يوتيليزون ترانسفورمي راح نقدروا نديروا هذا الكاشي. وي اكزاكتومون. نقدروا نديروا الكتيبه المعوجه، نقدروا نديروا لو سيركل، نقدروا نكتبوا هذه لتحت، نقدروا نكتبوا هذه لداخل. بويسك علاش هذا هو وشنو هو عباره عن دي فورم لاصقين في بعضهم بعض. شوفوا نفكوهم على بعض هذه وحدها. شوفوا باستعمال لي فورم شنو نقدروا نديروا. هاي لكم جامعه الجزائر 3 تاع دار ابراهيم. هاي لكم هذه وحدها. هاي لكم هذا وحده. شوفوا كيف فككناها كيفاش ولات. هذه ان شاء الله لا بروشين سيونس نتعلموا كل سيونس حاجه باش ما تكرهوش. شاك فوا نتعلموا حاجه جديده باش نولوا نديروا ساعه ونص ساعه 2 سوايع هكذا باش نافونسيو بالعقل. دونك روماركيو كي نطمهم كامل كيفاش يوليو. عليك شوفوا كيفاش ولات. Alors concernant
الحوايج اللي رايحين نشوفوهم اللي عندهم علاقه بالميموار. واش رايحين نشوفوا؟ راح نشوفوا لي زيليمون سويفون. بون بوتيتر مش راح نشوفوهم لا بروشين سيونس باسكو لا بروشين سيونس حنكملوا على التكست نورمال، مش راح نشوفوا باش تعرفوا برك لي زيليمون اللي راح نتعلموهم. نتعلموا كيفاش نديروا باج دو غارد. بوتيتر باج دو غارد اذا كفانا الوقت لا بروشين بوان نشوفوها. فوالا نتعلموا ابور dur de page. نتعلموا السومير اوتوماتيك. نتعلموا لي ريفيرونس. لي ريفيرونس مهمين اللي هما المراجع. الكتيبه تاعي نسيت نطلعها الفوق. نتعلموا l'entête et le pied de page. ونحو هاد السمايل. نتعلموا كيف لا نيميروطاسيون تاع الميموار ولا البروجي. نيميروطاسيون. نتعلموا لي ستيل تحتاجوهم بزاف في القرايه ديالكم. انا راني قلبتهم. نتعلموا لي ليان هايبرتكست. دونك هادو كامل راح نشوفهم ان شاء الله في لي بروشين سيونس. شاك سيونس نتعلموا حاجه جديده. دونك هذه لا سيونس تاع اليوم. جيسبر تكونوا تعلمتوا منها لي فورم. جيسبر ثاني تكونوا تعلمتوا كيفاش تكتبوا كيفاش تموديفي لو رومبليساج لو كونتور اي انسي دو سويت. سو سون دي سيونس اللي حنديرهم غراتويت شاك ماردي على الخمسه. إذا يساعدكم شاك ماردي على الخمسه خليوها كيما راح نديروا 1 اور ولا 1 اور دمي ولا 2 اور حتى 2 اور اذا كيف يساعدكم الوقت. اذا كانت لا سيونس تاعنا تحتاج هذاك الوقت. واذا عندكم ساعدتكم باش تدخلوا به الناس كامل راح تستفاد وتتعلم. لا فورماسيون كاين لاسيون امباكت خاص بهم كونسيرنون لا فورماسيون بيون. وكاين كيف ان طريق ديتيديون خاص بالزيتيديون اللي يكونوا يقراو في لافاك. نقول لكم يعطيكم الصحه. نتلاقاو ان شاء الله لا بروشين سيمين. اذا عندكم ناس حابين تنساوش تبعثوا لهم ان شاء الله لو لين تاعهم. نتلاقاو نهار الثلاثاء الجاي ان شاء الله. ميرسي. Merci beaucoup. ان شاء الله. يعطيكم الصحه ان شاء الله. قبل ما نخرجوا نشوف بلي دخلت معنا مريم. دخل معنا مريم عثمان. مرحبا بكم. مرحبا بكم عندنا. مرحبا بي عندكم بليتو. مرحبا بك. الحمد لله. معليش. نعطيكم ان ريزومي على واش شفنا في لا سيونس. راني سجلتها راهي اونريجستري تقدروا تشوفوها بليطار. شفنا لي فورم كيفاش نميتريزيو لي فورم كيفاش نتعلموهم ايتو. وقلت لهم لا بروشين فوا نشوفوا كيفاش نتعلموا نخدموا ان كاشي كيما هكذا بلي فورم ان شاء الله. وقلت لهم في لي بروشين سيونس راح نتعلموا الحوايج اللي عندهم علاقه بلي رابور دو ستاج ولي زيكسبوزي بلي ميموار. باغ اكزومبل لا باج دو غارد لا بوردور دو باج le sommaire automatique, les références, l'entête, le pied de page, la numérotation, les styles et les liens hypertextes. Donc, Inch'Allah, nous allons في les prochaines séances. Les séances تاعنا راح يكونوا chaque mardi على الخمسة.
اذا يساعدكم الحال بيان سور. سلام مريم، مرحبا بك. واذا عندكم ناس خوش ليكم ولا لا فامي ولا ناس حابين يتعلموا، ابعثوا لهم لو لين تاع الجروب باش يدخلوا يتعلموا معنا، سي غراتوي، الناس كامل مرحبا بها aucun problème, merci. ان شاء الله. ميرسي لكم نتوما ومرحبا بكم عندنا. دونك نقول لكم يعطيكم الصحه، تهلاو في روحكم، نتلاقاو ان شاء الله بروشان مارتي Merci beaucoup, monsieur. Merci. ان شاء الله. ميرسي لكم، يعطيكم الصحه Bon courage. ان شاء الله. يعطيك الصحه. صح. صح.